اخوان، هاي شوفوا يا ناس يا عالم، هاي الكمية تونا استلمناها. فاصوليا حكومة محمد الشياع السوداني وحكومة الاطار، فاصوليا مدوده للشعب العراقي. ليش؟ ليش هاي مال الشعب وين تروح؟ وزير التجارة حاسبته على هاي الفاصوليا المدوده؟ ولكم هاي مو بشرية جاي تعطوها، هذا شعب جاي تهبون بيه ليل ونهار، مليارات تبوقون يا حكومة الاطار. ليش هالشكل فاصوليا مدوده خايسة؟ لا تقدر تعطيها للمواكب حتى الله ما يرضى، ولا تقدر تعطيها لعائلتك حتى ما حد ياكلها، ولا الحيوان هم خطيه ياكلها. ليش؟ وين راح محمد الشياع السوداني؟ وين راحت حكومة الاطار الفاسدة؟ باوعوا يا شعب، ولكم فاصوليا كلها مدوده، هاي بالكمية هسه استلمها هسه.